فيه فرسان الميدان الله يرحمه الاستاذ يحيى علاوي، ذكرتمه؟ يحيى علاوي فرسان الميدان وعلى الهواء. مشاهدينا الكرام، والطبيعة في هذا المكان تتشكل لوحة ساحرة بما أبدعته يد الخالق الكريم وما صاغته يد بني الإنسان. الشمس قد زالت علينا، الليل يدخل علينا رويدا رويدا. إلى منطلق السؤال يقول: عينان لا تمسهما النار. ما هي عينان لا تمسهما النار؟ قلت هاتيه. عين بكت من خشية الله، وعين باتت تحرس في سبيل الله. إجابة سليمة. 50,000 ريال دين فوق الأول. أبرجي بالعيد ها. وطبعا مباشرة وعلى الهواء إلى برنامج. طبعا هذا البرنامج لا يجيب رمضان، هم يذكرون عبد الملك السماوي رحمه. من مشاهدينا الكرام، من برنامج طبعا تراحموا. هذه سلة غذائية مقدمة من الأمازون، إن شاء الله تعجبك. سلة غذائية فيها قطمة رز وكيس دقيق، وأيضا فيها علاقية ملابس، وأيضا فيها نص زبادي مثل ما أنت أكلوا بالطريق. أما هذه العلاقية الملابس إن شاء الله تعجبك. في روب هو ضيق بس علاقة بنات، على البنات، وتعيش اللحظة على الهواء مباشرة. مشاهدينا الكرام، إلى اللقاء. برنامج إذا مشاهدينا الكرام من قناة الجزيرة في قطر. مشاهدينا الكرام من قناة الجزيرة في قطر، جميل عازر معكم. تحدث الشيخ الصادق الأحمر حيث قال: بسم الله الرحمن الرحيم، كسبوا البيت من صلى جبنكم الحين قد البيت دمه. نعب الله صورة تبي. أيضا وعلى الهواء مباشرة نص عبد الجندي حيث قال: يا أخي عندما يعني أشوف الحسام يعني هذا وليمة. يا فؤاد يا عنوان، هذه يعني أسعد شيء عندما أشوف الابتسامة موجودة في وجوههم. إذا وعلى الهواء الجزيرة مستمرة تشاهدون فيها، ولكن بعد الفاصل. من قناة الجزيرة نص الرئيس الأمريكي السابق باراك أوباما الأول حيث قال: The skills, the problem, the queen دواميشون. أعتقد قد يكون مجرد قول ومدري كيف عمل تبونش بس فقط شوين كبعد دغدغة وما لقيت اليوم. أيضا وعلى الهواء مباشرة نص عبد ربه حيث قال: بسم الله الرحمن الرحيم. الأخوة بمجلس الأمم المتحدة لقد قررنا بالقرار الأخير من ضمن القرارات، لأن القرار الأول يتبع القرار الثاني، لأن القرار الثاني والقرار الأول استخدم علاج الغرغرة ولين ما وصل. إذا وعلى الهواء تحدث مرة أخرى قال: القائد اللي عقله معه والقلب بالصدر حقه يحتاج إلى المي ورجليه يتحركين. هذا لغز. أول ما سمعته يقولوا لغز، قلت ولا أغلب يقولوا لغز. أيضا وعلى الهواء مباشرة وحصريا فيه الآن مباشرا دي على الكوميديا تقليد الأصوات، يعني بالكوميديا. ها نريد أن نجاوب. كمل. أيوة عبد الرزاق غايبين. مش معاه مشوار. معي أنا برنامج لقاء خاص. طبعا من تقليد الصوت الفنان علي حنش
علي حنش يغني لنا الجغرافيا هو. تروح الجغرافيا ولا لا؟ علي حنش طبعا هو فنان. وزنينك لو دخلوني النار، لو دخلوني النار. لو المحبوبي أماني خف من قلبي الجراح، قولوا المحبوبي أماني خف من قلبي الجراح. لو بصير ينصع بذاني يسألني الله السماح. داني ودانا لدانا، داني ودانا لدانا، داني ودانا لدانا، الحب معنا وذان. هذا عوالي زيادة ولو قال النبي زيزان، هذا عوالي زيادة لو قال النبي زيزان. الحب والجديد ضماني بالأول انفصال. داني ودانا لدانا، داني ودانا لدانا، داني ودانا لدانا، حبي معنا وذان. هذا علي حنش ما هو فنان مان. اما فؤاد الكرسي قال غنية. طبعا فؤاد الكرسي في معاه اغنية حق يا مكحل يا مكحل عيونك بالسهر أمان هجر الحبايب
آهمان فرقتك يا ذا القمر يا ذا القمر آهمان فرقتك يا ذا القمر ذا القمر وما السحب كفيك دموعي أدمعي وما السحب كفيك دموعي أدمعي الله نطاي أدمعي الله نطاي يا نظر عيوني ليالي بصوت يا نظر عيوني يا نظر عيوني على دمعي جرى بالفرقاتك شجونا الحرثي. وبالما